السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. غنشارك معكم الدجاج في الفران. غنحتاجو في المقادير، عندي هنا الربيع وحامض مصير طحنته، عندي لاموطه، عندي 4 المعالق صغار عامرين مزيان. من بعد ما درت الموطه غندير الثومه، غندير الخرقوم غير على حساب اللون، ندير معلقه كبيرة ديال الزعتر. دابا غنزيد الصوجه، ندير 3 المعالق. الملحة ما غنديرهاش حيت الحامض مالح، الصوجه مالحة. انا حليته بالموس من هنا. دابا غنشرملو. انا شرملته دابا وغنخليه حتى للصباح باش يشرب شرموله مزيان، وعاد نشعل عليه الفران. الدجاج انا غلفته غنديرو في الفران. الدجاج اللي شاركت معاكم بالصحة والراحة.